الناس اللي عندها مشكله مع العداد الكودي، هو ماله ان المبنى غير مرخص؟ هو ماله؟ حضرتك تبعت تجيب المالك، حضرتك تجيب السمسار، حضرتك تجيب مهندس الحي اللي ادى ترخيص للمبنى ده. حضرتك بترفع عليهم ليه قيمه القاهره؟ بتقول اصل ده مبنى مخالف. بتهد ليه عليهم بيوتهم؟ يعني ايه مبنى مخالف؟ ما تجيب المسؤولين احبسهم. المهندس المرتشي اللي ادى تصريح ده معروف المبنى ده اتبنى سنة كام، ومين المهندس اللي كان مسؤول عليه، ومين رئيس الحي اللي كان موجود وقتها. ما تحاسبهم. يعني ايه حد يدفع فاتورة كهرباء 95، يدفع الاول تجيله 22,000 ولما يتظلم تجيله 95,000؟ والدي الله يرحمه كان عنده ورشة خراطة معادن. يعني كل اللي بفتحهم في اليوم تقريبا من 4 ل5 ساعات بالكتير قوي. يعني بيجي لنا حد بيكشف على الكهرباء على العدادات، بس احنا اللي بنروح ندفع. بيجي لنا تقريبا من 400 جنيه ل 500 جنيه، ماكسيمم 600 جنيه في الشهر. رحت لو سمحت عايز ادفع الكهرباء المديونية اللي عليا 22,005. لا اكيد في حاجة غلط. قال لي عندك مخالفة شروط تعاقد، زيادة قدرة أحمال. أنا مش هدفع المديونية دي، يعني دي حاجة أنا ما استخدمتهاش أصلا. حضرتك أنا كنت مقدم شكوى وي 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 المديونية بقت 95,000 جنيه. إن أنا جيت اتظلمت على 22,000 جنيه، تدفعني 95,000 جنيه؟ ايه الارقام دي يا جماعة؟ هي الناس هتجيب الفلوس دي منين؟ الغريب بقى ان في بعض الناس مستأجرة لبعض الشقق اللي انتم مسميينها مخالفة، وحضرتك جاي على المستأجر. هو ماله؟ هي الشقة دي بتاعته؟ مش بتاعته. مش بتكلم على المستأجر ايجار قديم، انا بتكلم على المستأجر عامة. الشقة دي مش بتاعته. فحضرتك حتى لو مخالف ارجع على المالك، هو اللي اشترى، هو اللي بنى، هو اللي تابع معاه. لكن هو حضرتك ماسك في الضحية.